وسط شارع جمال في مدينة تعز وقفة احتجاجية، هذه المرة ليست للتنديد بجرائم ميليشيا صالح والحوثي، إنما هي للمطالبة بإقالة وزير الصحة الذي يتهمونه بإهمال الجرحى، حيث كشف رئيس اللجنة الطبية في الآونة الأخيرة عن موت 3 جرحى فعليا بسبب الإهمال. وزير الصحة وصفه رئيس اللجنة الطبية بكارثة تعز. لما وزير الصحة بالذات بينما الحكومة كلها مقصرة؟ لأن وزير الصحة هو المعني بهذا، هو المعني بالجرحى، هو الذي طرح من أجلهم، هو الذي أخذ هذا المكان ليتصدر القضية. قضية الجرحى ليست معنية بوزارة التربية، قضية الجرحى معنية بوزارة الصحة ووزير الصحة. إن لم يستطع أن يفعل شيء وإن لم يكن بيده أي شيء فليذهب وليسقط وليرحل وزير الصحة. إذن 7000 جريح بمدينة تعز يحتاجون للتدخل العلاجي، 535 جريحا يحتاجون للسفر إلى الخارج، لا مستشفيات في المدينة تأويهم ولا سفر للخارج يعالج جروحهم، إهمال متعمد، هكذا يصفونهم. جرحى تعز يموتون. أمين دبوان، يمن شباب، تعز.